أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا رب السماوات والأرض، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تغفر لنا ذنوبنا وتستر عيوبنا وتصلح قلوبنا وتزكي نفوسنا وتهدينا إلى صراطك المستقيم، وتفتح لنا أبواب رحمتك وترزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا، وتبارك لنا في أعمارنا وأهلنا وأولادنا، وتجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وتثبتنا على الإيمان والتقوى، وتوفقنا لطاعتك وتجنبنا معصيتك، وتختم لنا بالخير والإحسان، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل اللهم على محمد وآل محمد، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا رحمن يا رحيم يا غفور يا كريم، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، نسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تملأ قلوبنا إيمانا وألسنتنا ذكرا وأعمالنا إخلاصا وأرواحنا طمانينا، وأن تفتح لنا أبواب الخير والبركة، وترزقنا حسن العبادة وصدق التوكل عليك وكمال اليقين بك، وتبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وتجعل أيامنا مملوءة بالخير والرحمة، وتؤلف بين قلوبنا، وتصلح ذات بيننا، وتعيننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وتكرمنا بعفوك ورضوانك، وتثبت أقدامنا على طريق الهدى، وتجعل خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات، إنك أنت السميع المجيب. وصلى الله على محمد وآل محمد، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا نور السماوات والأرض، يا من له العزة والجلال والكبرياء والكمال، يا ذا الرحمة والإحسان، يا مقلب القلوب والأبصار، يا من بيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله،
نسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تنير قلوبنا بنور الإيمان، وتشرح صدورنا للإسلام، وتزين أخلاقنا بالحلم والصدق والوفاء، وتجعلنا من أهل الطاعة والإخلاص، وتباعد بيننا وبين الذنوب كما باعدت بين المشرق والمغرب، وتغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وترزقنا العافية في الدين والدنيا والآخرة، وتبارك لنا في أرزاقنا وأوقاتنا وأعمالنا، وتجعل القرآن إمامنا وهادينا، وتجمعنا مع النبي محمد وآله الطاهرين في دار كرامتك، وتجيرنا من النار، وتدخلنا الجنة برحمتك، وتختم لنا بحسن الخاتمة، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وآل محمد، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ذا المن والطول، يا ذا الفضل والإنعام، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا سميع الدعاء، يا مجيب الندى، يا من لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء، نسألك برحمتك الواسعة وبكرمك العظيم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل قلوبنا متعلقة بذكرك، وألسنتنا لاهجة بحمدك، وجوارحنا مسارعة في طاعتك، وأن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل، والخشوع في الصلاة، والصدق في الدعاء، والصبر عند البلاء، والشكر عند النعمة، والعفو عمن ظلمنا، والإحسان إلى من أساء إلينا، وتطهر قلوبنا من الحقد والحسد والكبر والرياء، وتجعلنا من عبادك الصالحين، وتكفينا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وتحفظنا من كل سوء ومكروه، وتبارك لنا في أهلنا وأولادنا وأرزاقنا، وتجعل آخر أعمالنا صالحا، وآخر كلامنا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وصل اللهم على محمد وآل محمد، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا رب السماوات والأرض، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تغفر لنا ذنوبنا وتستر عيوبنا،
وتصلح قلوبنا وتزكي نفوسنا وتهدينا إلى صراطك المستقيم وتفتح لنا أبواب رحمتك وترزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا وتبارك لنا في أعمارنا وأهلنا وأولادنا وتجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وتثبتنا على الإيمان والتقوى وتوفقنا لطاعتك وتجنبنا معصيتك وتختم لنا بالخير والإحسان واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله وصل اللهم على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم يا رحمن يا رحيم يا غفور يا كريم يا من بيده ملكوت كل شيء يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء نسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تملأ قلوبنا إيمانا وألسنتنا ذكرا وأعمالنا إخلاصا وأرواحنا طمانينا وأن تفتح لنا أبواب الخير والبركة وترزقنا حسن العبادة وصدق التوكل عليك وكمال اليقين بك وتبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن وتجعل أيامنا مملوءة بالخير والرحمة وتؤلف بين قلوبنا وتصلح ذات بيننا وتعيننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وتكرمنا بعفوك ورضوانك وتثبت أقدامنا على طريق الهدى وتجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات إنك أنت السميع المجيب وصلى الله على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم يا نور السماوات والأرض يا من له العزة والجلال والكبرياء والكمال يا ذا الرحمة والإحسان يا مقلب القلوب والأبصار يا من بيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله نسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تنير قلوبنا بنور الإيمان وتشرح صدورنا للإسلام وتزين أخلاقنا بالحلم والصدق والوفاء وتجعلنا من أهل الطاعة والإخلاص وتباعد بيننا وبين الذنوب كما باعدت بين المشرق والمغرب وتغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وترزقنا العافية في الدين والدنيا والآخرة وتبارك لنا في أرزاقنا وأوقاتنا وأعمالنا
وتجعل القرآن إمامنا وهادينا وتجمعنا مع النبي محمد وآله الطاهرين في دار كرامتك وتجيرنا من النار وتدخلنا الجنة برحمتك وتختم لنا بحسن الخاتمة إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ذا المن والطول يا ذا الفضل والإنعام يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا سميع الدعاء يا مجيب الندى يا من لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء، نسألك برحمتك الواسعة وبكرمك العظيم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل قلوبنا متعلقة بذكرك وألسنتنا لاهجة بحمدك وجوارحنا مسارعة في طاعتك، وأن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل والخشوع في الصلاة والصدق في الدعاء والصبر عند البلاء والشكر عند النعمة والعفو عمن ظلمنا والإحسان إلى من أساء إلينا، وتطهر قلوبنا من الحقد والحسد والكبر والرياء، وتجعلنا من عبادك الصالحين، وتكفينا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك، وتحفظنا من كل سوء ومكروه، وتبارك لنا في أهلنا وأولادنا وأرزاقنا، وتجعل آخر أعمالنا صالحا وآخر كلامنا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وصل اللهم على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين.